السلام عليكم خاوتنا، j'espère راكم bien. هذه غيبة على بالي، بدون مقدمة بدون خاتمة، direct. شهر complet وانا حاضر بقوة coupe du monde. طب ما كاشني شهر، شهر ما كاشني. وعلاش؟ parce que لازم تجربوا واحد الاحساس تاع تروحوا vacances ولا تروحوا ديروا حاجه، surtout coupe du monde، dopamine كل يوم طالع. شغل retour، شفت ال retour تاع حاشاكم بالعفايس هادوك، كيف كيف retour تاع vacances، شغل كاين طلعه دوبامين كل يوم فرحان، بعد تيك طب ترجع ديالك الروتين تاع الخدمه، sport كدا. مانيش ندير sport، زدت عليها خدمة خدمة و eat sleep repeat. هذاك الروتين تاع eat sleep repeat قبل ال coupe du monde يدبرسك تجري. معناتها شهر complet وانا بال retour تاع coupe du monde هذا من بديت نفطن شويه. هادي وعلاش الغيبه، وثاني كانت مزبلة الحالة عندكم. خوتي، انا واش عندي نوعدكم، على بالي بلي عجبوكم بزاف les stories تاع coupe du monde، وكان عندي بزاف تفاعل شيكور في coupe du monde، surtout في les stories، les vues، les commentaires تاعكم، les réponses تاع les stories كانوا مطردقين. donc واش قلت؟ نولو نديرو les streams IRL، زعما هكذا راني رايح نونطريني كاين stream، parce que les stories ما تكونش الحالة بزاف spontanée كيما هادي قدام الدار. هاد البلاصة لاك الشبيبة يتقرا لهيها، عجوزه هنايا، انتيكو بش كنت شفاولها، انتيكو بش وراهم يضحكوا ولا يضحكوا. Hello, how you doing? Hi. Have a good day. انتيك الحياة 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 خلوية، وانا دايرين stream هكذايا bien bien و bien. شايفين؟ واش رايكم؟ نوريكم واحد البلاصه، surtout العباد اللي يونطرينيو في الغوابي وكذا بزاف شيكوره. تبع تشوف من هنايا كاين lac هايل، ها هو ال parlement اللي هي اللي ما نتصور فيها، كنت تشوفوا فيها العلامة ويبان برك. دوك دخلها منا، ما تجوجيونيش، راني نضرب في الماتش première fois. وبنينه والله انتيك. هذه شريتها من Tim Hortons، مخلطه ب la vanille. ليكو l'équipe، اسمع، راح نجرو قبل ما تخلص story. ايوه، ديك ستاد هذا، ستاد هذا l'équipe، gazon des gazon réel، ماشي تحراش. راكو تشوفوا واحد الريحة تاع العشب، وانا نونطريني اللي هي مقابل هذاك الواد اللي وريته لكم. هاوليك شوفوا الواد، لهنا كاين les barres fixes، من هنا كاين ستاد هذا محتلينه الكحالش. هاد ستاد طاقي طاقي صاحبك، طاقي طاقي صاحبك اللي تروح مع البارادو تونطريني les barres fixes. طاقي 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 كيما واحد تاع يدير calisthenics طاقي صاحبه لهنا، street workout calisthenics. لا لا لا، ها يقول لك بان سيف وهادي غيبه. مين بان؟ مين نجي؟ مين اني انتي؟ مين تبان لك؟ لا ما تعرفوا تعيشوا والله. صباح الخير خاوتي، راني في الجنة من الاخر، رانا في الجنة. هاي هيا هذيك شاي دير مكوفر روحها تما. صباح الخير l'équipe، جمعة مباركة. أنا عندي 8 تاع الصباح. على كل حال أنا عند بي ام، واش راهو صار هكذا نفيدكم تاني، وكيما انا استفدت، parce que كيما تحلبت لهاد العفسة بي ام واش يديروا؟ يحطوا في ال site تاعهم les rappels، يعطونهم recalls. يعني هادي ما كانش في الجزائر. واش معناتها؟ معناتها يديروا في ال site تاعهم، قال اللي عنده زعما هاد الموديل وهاد la série وهاد l'année يجي عندنا نخدموا له باطل. هاد العفسة كل موديل واش يخدموا وباطل. زعما لهنا E 60، هادي الشيطانه اللي كيبان ال X 5، هادي ال X 6. المهم يخدموا لهم باطل عفايس. donc انا صاحبي يخدم هنايا، عيط لي قال لي يا اخو عندك rappel من او واش معناتها هادي؟ قال لي يخدموا لك هادي وهادي وهادي باطل. انا كيما انا يخدموا لي بزاف عفايس، يفتحوا كامل الموتور. كيفاش وعلاش باطل؟ هذه قل. كيما كروستي قال لك unaffected vehicles. هذوما اللي ما يتقاسوش بالراب، شغل la DR، لا لا، شغل la DR قال هم تقاسوا هذوما، ما همش تقاسوا هذوما. هادي راح يديروا correction، ال rappel هو ال correction. قال لك replace the vanos وال bolts تاني، شغل ياسومبليوهم، انت يفتحوا الموتور ويسقموا كامل البولونات، يسيروهم الا تاني عفسه مع ال timing chain، ويبدلوا les vanos و changement d'huile. هذا كامل قبه. واش كاين تاني؟ بروبوزاو لي يزيدو يمدو لي طوموبيل ندور بها كاع ال journée ونعاود نجيبها المعشيه مور ما تخدم كروستي، ولا يمدوا لي شوفار. هاي مين زيد تجيك هادي كامل، ça existe، برك حنا ما نحوسوش، حنا نحبو نخدمو كروسه وتسقام بزاف غالية. إيه، هذا مش واحد الكروسه M4 Competition xDrive تاني، معناتها تجبد بربعة. عندك les jantes M تاعها كيفاش دايرين، راكبين في les pneus Pirelli تاني. Anyways، شو مكتوب له معايا؟ M4 كابريولي كدا، خلينا منها، ما مكتوب والو. على بالي بلي 3.0 biturbo، développé واحد 530 عود. هاوليك l'intérieur تاعها. Anyways، donc هادي الدبابة، الله يبارك. L'accélération من 0 ل 100 في 3 secondes، شحال agressif من القدام. هادوما هادي من بين اسرع. كاين M2 لهنا l'équipe، كاين M2. شوف ال M2 CS راهي لهنايا. انا série 2 ما تعجبنيش، mais في ال M بزاف شباب l'équipe. ال M ما عندكش تهضر عليه. ليكو les jantes dorées لهنا، هذيك الروسة تاع رجال، كلش مخدوم بال carbone l'équipe، تشوفو من فوق. L'équipe، انا نقلبها محتوى تاع كرارس parce que انا نتبع بزاف كرارس من كنت صغير. اللور تاعها هاوليك.